Written. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد من قناة محمد Gaming. اليوم جايب لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. هذا الفيديو map باركور الجزء الثاني. خلينا نبدي، يلا. تعدينا اول وحدة، تعديناها. زين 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 زين، قاعد نمشي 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 نمشي، لحقت. وين؟ شنو هاي؟ ما بي بلوكات، ليش؟ الله اكبر عليكم، بس هم بينه معروفة. بلكي اوصل، بلكي اوصل. بلوكات مخفية. زين، يمشي نبك هذا ال chest، خلينا نشوف شوي. ما بي، شو ما بي؟ كذابين، ما اموت، لكن معود اني فنان باركور، اعبرها بثواني. صار loot برأسي. اوه، اضوج من هذا الجزء، بس هماتين سهل. Shit، ليش؟ شلون تصعد؟ طبعا ال carpet، carpet هو يصعدك بس تنط، وسهلة طبعا، هو حط بلوكة وحط بلوكة وتنط، صح بالضبط. يلا زين، راح اوصل، راح اوصل، راح اوصل، راح اوصل. وصلت وصلت، اهو. Shit، هسه ايش في اني؟ طبعا راح يبي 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 يبي. لا، شلون زحلقت؟ شلون زحلقت؟ الدرج يزحلق، نصيحة جديدة، الدرج يزحلق. تدرون بيها الدرج يزحلق؟ لو جديدة عليكم. ها؟ سيت شفت، امشي قدام، لا درج هو هاي. لو واقع بالله هنا بيها مجال، شو بالله نروح لها؟ الا شوية بس ما نروح لها. يا رب يا رب. الدرج يزحلق، دير بالكم بعد مني. يصعد درج ويمشي، يبو شو يصير بي؟ زين، لا يا ربك، لا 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 لا، يعبر. هاي عرفناها بعد، عرفناها، طحنا. راح اضل بالمبدأ. هاي عود اسهل وحدة واسهل وحدة. هسه اعبركم اياها بثواني. دن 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 دن. بس اريد اركز، ما راح اتكلم ثواني. ركز ركز. عادي، واذا طلع صوتك ايش راح يصير؟ ايه. عادي. شباب، طبعا اذا ما تعرفون حيدر تقريبا راح تشوفون بمعظم فيديوهاته باتصال، دائما نلعب لعبتين مختلفات، ما ادري ليش. من هسه نعطيكم اياها نصيحة، روح اشتركوا بقناتي وطول like. اعطيكم ال link مال like. Like و share و subscribe. يلا. Find the button. أوه. خلينا نمشي على الله. حجر قدام. طفى النت. هسه ارجع لنا حتى لو انسد ما يخالف. بعدين بعد راح يقول لنا، طفت الكهرباء. كمل هذا ال level، اوصل level النذور. level النذر، level النذر. يلا نكمل هذا ال level ونرجع ونختم المقطع. اوه، خلينا نضرب ال pigman ونطلع. جاني جاني ال pigman، جاني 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 المدير، جاني. ازيك يا مدير؟ دير بالكم ترى هذا يوقع المشاكل. Shit، انا وصلت لهذا ال level. دن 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 دن. GG. شنو هذا؟ هاي البداية، عبرنا ذا ال map. ارجع لكم شوي وارجع لكم. Back، رجعناكم. غلط بال command block، ما سوى لي spawn point، سويته ورجعت. آخر مرة هذا ما سويتها ننهي المقطع. لا لا لا، هاي ما تنحسب قدام حتى ما يقدر sprint ما ينحسب. المرة لا راح أسويه إن شاء الله. يلا كون كذا وصلت نهاية المقطع. عجبكم لا تنسون like و share و subscribe و peace يا حبيبي. Fire when the strobe hits you. That's it, Brian?